أنبهك، لا تشكيلي على. السلام عليكم ورحمة الله. ما كان لا سلام لا كلام لا والو. هذه الرسالة لكماندي ليك، نهضر لك بالعربية. ما تهدرش معايا. Direct بغيت نقول لك ما عندكش بلاصتك في l'équipe nationale. يا خويا كلوا فينا يا خويا، وانت ايش مدخلك؟ Nationale، فاهم؟ تاع 2019 كان تحية بالعمرية un guerrier تاع الصح. ما تروحش تقود، ما تروحش تقود علينا. في اسبانيا انت joueur، انت قال لك اعطيني، اعطيني. الواحد كيفاش خلقو ربي، كاين اللي ملي تخرجي الصباح وتشوفيه غير رجعي لدارك خير. على بالنا لعبتوا منا، ما راحش نقول لك دور ظهرك ولا درت ولا درت. هذا خلوهم السبه، نقول لهم باللي راني blessé. وين كاميرتي انايا؟ هاي لك. خويا احشم. باش تقلقش، روح خويا اختينا، روح خويا اختينا، روح اختينا. هذا فاكا، هذا فاكا. بلاصتك انت خير من بلعيد، اقسم بالله ماك خير من بلعيد، اقسم بالله اي défenseur في الجزائر بن زايد تاع JSK خير منك. هذا حقار، هذا plus que حقار. نغيس يا اخي، انت ولد الجزائر تعرف خويا. هذا خويا هضر مع بيتكوفيتش، ما يدخلناش هذا، ما يدخلناش هذا، ماشي joueur، ماشي joueur. راسك فيه الجفاف، بالله نبت لك فيه frites omelette، وذنيك تحسب parabole، بالله الرجال كنيفك وضعية البطة.